السلام عليكم. مرحبا بكم مجددا أحبائي في قناة الأول للمعرفة. ماذا سوف يحدث إذا استمرت الأمطار الغزيرة في التساقط ليس لبضع ساعات فقط أو حتى أيام؟ تخيل ماذا سوف يحدث لو استمرت الأمطار الغزيرة في التساقط لمدة 365 يوما. كيف سوف يؤثر ذلك على كوكب الأرض؟ وأيضا ما تأثيره على البشر؟ وهل سيؤثر أيضا على التنفس واستنشاق الهواء؟ هيا بنا نرى ما سوف يحدث. لا تنسوا أن تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. يعد المطر أمر حيوي للحياة على الأرض، وكل من النباتات والحيوانات في حاجة إليه، ونحن أيضاً بحاجة إليه لمياه الشرب ولزراعة المحاصيل. لكن الكثير من الأشياء الجيدة يمكن أن يخل بالتوازن ويغير كفة الميزان. وتظهر بيانات المناخ تلك كمية الأمطار الغزيرة، حيث وجدت دراسة من جامعة ساسكاتشوان أنه من بين عام 2004 إلى عام 2013 وجد زيادة في نسبة الأمطار الغزيرة بنسبة 7%، وفي قارتي آسيا وأوروبا زادت الأمطار الشديدة بنسبة 8.6%. وكشفت أيضاً الدراسة أنه من عام 1980 إلى عام 2009 أدت الأمطار الغزيرة إلى حدوث الفيضانات الهائلة التي أودت بحياة 500 ألف شخص. لذا إذا كانت ستمطر لمدة عام كامل دون توقف، فسوف يكون هناك عواقب وخيمة لكل شيء على وجه الأرض. إذا كنت تحب الذهاب إلى الشاطئ للاستمتاع بعطلتك والاسترخاء، فإن هذه الأمطار الغزيرة سوف تدمر عطلتك. سوف تتأثر الجزر التي تحيطها المياه، أيضاً ستضيع في البحر بسرعة كبيرة. أيضاً أماكن مثل هولندا في قارة أوروبا سوف تواجه عواقب وخيمة مع ارتفاع منسوب المياه، حيث أنهم سوف يكونوا تحت الماء تماماً. والجدير بالذكر أنه من المعتاد أثناء حدوث الفيضان هو الذهاب إلى أرض مرتفعة، حيث أنها أكثر أماناً من المناطق المنخفضة. لكن هناك مشكلة كبيرة إذا صعدت إلى مستوى أعلى أيضاً، وهي مشكلة الانهيارات المائية. كل هذا المطر يمكن أن يسبب انهيارات أرضية وانهيارات طينية، بالإضافة إلى الشلالات. لذلك فإن تلك المناطق ليست آمنة أيضاً. هل فكرت يوماً كيف سيؤثر كل هذا المطر على صحتك؟ قد يكون من السهل التغاضي عن جسدك إذا كنت في داخل منزلك وكل هذه الأمطار الغزيرة في الخارج، لكن صحياً إنها مشكلة خطيرة للتعامل معها. قد تعتقد أنه سيكون هناك الكثير من الماء للشرب، لكن علينا جمع تلك المياه بعناية، حيث أنه سيكون من السهل على السدود وخزانات وأنظمة المياه أن تغمرها الملوثات الناتجة عن الحطام والنفايات، وهذا من شأنه أن يسبب المرض ويؤثر على صحتك. لا تنسى أيضاً أنه لا توجد أشعة شمس عندما تمطر بغزارة، ونحن جميعاً نحتاج إلى فيتامين د، وأسهل طريقة للحصول عليه من ضوء الشمس. لكن إذا تساقط المطر طوال اليوم كل يوم، أعتقد أننا سنحتاج لشراء الفيتامينات فقط عوضاً عن ضوء الشمس. ومن الممكن أن يبدأ البشر في المعاناة من الاكتئاب بسبب قلة الضوء. إنه أمر محبط للغاية، لذلك سوف يكون هناك فيضانات ومرض. لكنك لم تفكر حتى عن ماذا سيحدث للهواء أيضاً، أليس كذلك؟ نتيجة أخرى لاستمرار تساقط الأمطار بأنه سوف يكون هناك نقص حاد في الأكسجين لنا للتنفس، حيث أن التربة الصحية تحتوي على الأكسجين، ولكن مع وجود الكثير من المياه فيه سيكون هناك مساحة أقل بكثير للأكسجين. أيضاً تسرب المياه سيؤدي إلى كشف الجذور وتجعل الأشجار والنباتات غير مستقرة، وسوف يؤدي كل ذلك إلى القضاء على محاصيلنا، وبالتالي سيترتب عليه نهاية البشرية على وجه الأرض. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا المقطع. نتمنى أن يكون هذا المقطع قد نال إعجابكم. اكتبوا لنا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا أن تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. دمتم في رعاية الله وأمنه.